باهي، يعني مش مشكل. واضح l'écran عندكم؟ Non, noir, noir, madame. Noir يا أنس. فما مشكل في l'affichage، مش استني لها. نرجع. يتعدى ولا؟ Noir, noir. Noir, noir à 100%. وهكا؟ Oui. Ça va هكا؟ Oui, ça va. C'est bon, ça va. Voilà, on partage par desktop تاع الداخل. Donc هذه l'interface تاع ال programme de montage vidéo Filmora. عندنا les menus كيما les programmes الكل من فوق، fichier, édition, outils, affichage et tout et tout. On va les explorer بشوية بشوية، تحتهم les options qu'on pourrait utiliser. Et en bas عندنا لهنا la piste اللي مش نخدموا فيها المونتاج، وهذه la scène، تشوفوا في ال souris ولا؟ اي. هذه la scène اللي مش تشوف فيها معناتها l'évolution تاع الخدمة نتاعك كيفاش قاعدة تمشي، وال timing عندك الوقت لهنا قداش الوقت وكل شيء. باهي، اول حاجة مش نعملوها on va importer les médias. كي نقولوا les médias يعني en principe vidéo، وينجم يكون مش فيديو، ينجم يكون des images, un ensemble d'images que vous allez composer avec une musique qui va donner par la suite une vidéo معناها montée par vous-même. Donc احنا باش نجبدوا الفيديو اللي عملنا لها بكري شوية ال téléchargement من اليوتيوب. تنجم تكون كيما هكا نهبطوها من اليوتيوب، تنجم تكون فيديو خدمتوها على معناها انتوما familiale، يعني تاع مناسبة ولا حاجة كيف هكا. Donc هذه هي la vidéo هنا. Il faut l'importer MP4. Voilà, هذه الفيديو اللي عملنا لها l'importation تاعها. Donc pour l'instant هي موجودة كيما نقولوا élément du projet, un élément du projet. كان فما شكون دخل دخلوها. Normalement نجمو ندخلوا نتوما les participants. ولا فما شكون اللي quitté، je sais pas. مش مشكل. Donc قلنا لهنا في ال partie هذه باش نلقاو les éléments à importer اللي هما ينجموا يكونوا فيديو، ينجموا يكونوا كيما قلنا image، وينجم يكون une musique معناتها تاخذها تهبطها من الانترنت ولا تسجلها والا يكون عندك انت enregistrement هذا، تحطهم هنا ك éléments اللي باش تستعملهم في المونتاج نتاعك. Voilà, et puis باش تبدا المونتاج il faut importer la vidéo هذه، تحطها في donc في ال ligne تاع المونتاج. Et لهنا يعطيك la fréquence d'image شنو، donc تقول له la correspondance. Voilà, هذه هي la vidéo نتاعي avec les différentes images. Donc في الاخر هي الفيديو هي شنو هي؟ Un ensemble d'images في ال millième de seconde، مش تلقاهم معناتها une image fixe figée، تنجم تقسمهم en images. اي voilà. Alors هنا exactement, donc عندك لهنا هذه la barre de lecture، هذه اللي مش نقراو بها الفيديو نتاعنا. شفت كيف نقدمها؟ تقدم في l'écran غادي. Voilà, وتلاحظوا لهنا في ال barre هذه عندكم le ciseau, le fameux ciseau اللي qui va couper les séquences. يعني انا نجم في عوض ما يكون عندي les images هذوما لاصقين في بعضهم، donc هذه حاجة وهذه حاجه، normalement هنا فما transition، نجي لهنا باش نعمل coupure. شو نقص؟ شو معناها coupure؟ معناها شو ولات عندي؟ ولات عندي لحظة لهنا طبيعة هنا عندي piste برك، هذه تتسمى piste. Donc هنا عندي partie وهذه partie، هذه ال partie 1 وهذه la partie 2. بالطبيعة لهنا اذا كان هنا ال partie هذه نحب يا اما نحب نزيد فيها معناها élément اخر، نجم نحط un texte مثلا، والا نجم نحط فيها partie vidéo اخرى، ولا نجم نكون. ال partie هذيا اللي هي عاملها هو ك transition، ك passage، هي فيها un défaut ولا غلطه ولا كلمة ماهيش مريقله ولا حاجه. نجي لهذيا، نعمل clic بال souris و supprimer بال clavier. باش نعملها supprimer، تتنحى، ومن بعد نرجع لهنا. donc تولي ال partie هذيك اللي حاجتي بها باش تتنحى تنحات، وال passage يمشي عادي حتى لين يتعدى لل image اللي من بعد. ما تلاحظوا لهنا bien sûr ال coupure تصير حتى على اللحن من لوطه، الصوت يصير ال coupure نتاعو مع l'image مع بعضه، خاطر هي image composée، يعني هي فيديو فيها l'image وفيها ال son en même temps. باهي، هنايا عندي هذه une piste، نجم يكون عندي اكثر من piste. اش معناتها؟ نجم يكون عندي plusieurs pistes لهنا. بالطبيعة اذا كان هنا je vais combiner des vidéos، مش نعمل combinaison تاع plusieurs vidéos en même temps. هذا مش باش نشوفوه اليوم لمحالة. خلينا في ال simple، في العادي، ونبداو بشوية بشوية نقدمو. الفيديو هذه شنو نجمو نزيدوها؟ نجمو نزيدوها مثلا un titre من الاول. باش نعملو مثلا هنا عندي لهنا audio، عندي لهنا titre، عندي des effets. donc باش نمشي la zone titre، عندي plusieurs types de titres. عندي personnalisé اذا كان باش نعمل un titre personnalisé، donc نجبدو من عندي. ouverture، هذه زعما باش تحل حاجة جديده. باش تعمل un titre avec l'image، يعني باش يطلع لك titre فوق l'image نتاعك، titre inférieur، sous-titre. هذا الكل بالطبيعة كما قلت نقول لكم ديما il faut tester. donc ما تفهمهم وتعرف، تولي تعرف شنو اللي حاجتك به، شنو اللي ما حاجتكش به. il faut tester، ومن بعد تولي تفهم روحك بالضبط وين تحب تخدم. مثلا كان باش ناخذ ال titre هذايا، باش يجيني في ال piste نتاعي لهنا. هذايا خاطر فيه animation وفيه texte déjà حاضر، donc عبارة على séquence vidéo صغيرة حاضره من عند Filmora، باش تحطها انت كالعنوان نتاع البرنامج نتاعك ولا نتاع الفيديو نتاعك، من غير ما تبدا في الفيديو، يعني ماهيش باش تطلع فوق الفيديو، باش تطلع à part وحدها. On teste. قبل كل شيء il faut toujours tester. donc هذه l'ouverture كيفاش تصير، من بعد يبدا الفيديو نتاعي. donc هنا بالطبيعة je vais entrer les modifications اللي نحب عليهم. نعمل double clic على ال partie هذه l'ouverture 11 نسميها. نعمل double clic يعطيني la main باش نبدل ال taille، باش نبدل البوليس لهنا، taille de l'écriture، l'écriture en elle-même هي هذه هاي لهنا نجم نغيرها. ال headline نجم نبدلها من هنا، ال your نجم نبدلها من هنا. donc نخلي your مثلا فيديو، اعمل OK. بالطبيعة تطلع لي بال la petite modification اللي عملتها. في ال modifications فما des modifications avancées كان تشوفوهاش لهنا. بالطبيعة هنا فما style نتاع ال texte، نجم تغير ال texte نتاعك، l'aspect نتاعك تنجم تختارو من هنا. mais عندي لهنا surtout ال avancé. ال avancé باش يعطيك la main انك تعمل modification في ال animation اللي هو عطيها لك حاضره. انت عندك في ال animation نتاعك قداش من partie؟ عندك الخلفية هذه هي اللي فيها ال design اللي انت تنجم تنحيه وتنجم تبدلو اذا كنت تحب. عندك les textes هذوما avec les couleurs، avec la taille، زاد تنجم تغير فيهم لهنا. تنجم تغير في l'opacité، يعني في ال clarté نتاعها، نجم تردو opaque كيفاش يولي presque transparent هنا، flou. donc نجم نخليها transparence نظهرها من هنا. في ال your نعطيها ال floutage اكثر، ترجع عندها هكا floutage اكثر شوية. هنا عندي ال contour du texte، ال texte نتاعي لهنا. bon هذه ال contour du texte، ال contour du texte نجم نغير فيه، نجم نخلي له sans contour والا ب contour noir كيما هو كان، والا نبدل له l'opacité زاد كيف كيف. Donc انا je vais travailler sur le contour، مانيش باش نخدم على le texte بيدو. شفت كيفاش؟ هذا ال taille نتاع ال contour قاعد نغير فيه، ال flou نتاع ال contour مش نتاع ال texte قاعد نغير فيه. Donc هنا des petites modifications اللي qui vont s'imposer selon le besoin. Bon، نجم انا مثلا في ال design نتاعي هذه ما حاجتيش بها، عندي la petite poubelle هذه نفسخها. ينجم يكون la partie هذه من ال texte ما حاجتيش بها، donc je vais garder ال your وال video مثلا، وال first باش نستغنى عليها، نجم نفسخها من هنا. Bien sûr centrer وال gauche و droite اللي تعرفوهم، en haut، en bas اللي تعرفوهم على كيما في ال Word بالضبط نتاع traitement de texte. وعندي لهنا une piste اللي تتحل اللي هي تعطيني ال séquencement، انا هي اللي تطلع الاولى، انا هي اللي تطلع الاخرى. باش نقراها الفيديو نتاعي هذه، هي فيديو صغيرة معناها تتسمى. Donc عندي preset video هذه، نجم في عوض ما تبدا لي ما نقولها لا، ابدا لي بعد شوي، تحبكش انت الاولى. هو عطاها لي بنظام معين و présentation معينه، je vais la changer ال présentation تاعو. Donc فما حتى شيء في الاول، بعد يطلع لي texte، بعد يطلع لي l'animation. C'est un choix، فهمت؟ Donc نجم لهنا بالعكس نبدا هذه لنا وال lecture تبدا هكا. Voilà، وكل les formes اللي من الوسط هما اللي يظهروا في الاخر. Donc هذا كل c'est gérable، اما في نلقاوهم بالطبيعة نلقاوهم في les options avancées. Alors, le texte a été modifié, oui. J'ai enregistré la modification. Donc, باش نعمل la lecture نتاعي من جديد. تطلع لي بالنظام الجديد اللي اني حطيته، اللي هو ما عطاتهوليش في المورا من الاول. هذا titre au début. Bon، ساعات نستحق كيما هو توا عاملين في الفيديو هذه بيدها، نتصورهم عاملينها في المورا déjà. نحب texte فوق الفيديو نتاعي، نحب نعمل annotation للفيديو اللي عندي، une description، une présentation، كيما يعملوا ساعات في ال générique، تلقاه الفيلم ولا المسلسل يبدا وال générique مازال ما كملش الاخراج وال partie ات الاخرانيين الكل، تلقاهم طالعين فوق الفيلم بيدو. Donc كيف العادة لهنا باش نحاول هنا ن insérer، باش نرجع voilà، باش نرجع لل présentation تاعي. Donc ن cliquer على ال piste، انا خرجت من partie texte. Donc كي نعمل sélectionner في ال texte اللي تابع الفيديو اللي تابع ال projet نتاعي يختفي. Donc باش نرجع لل projet نتاعي je dois sélectionner الفيديو نتاعي، واضحه؟ Donc كي نعمل double clic على الفيديو اش طلع لي هنا؟ طلع لي vidéo، audio، couleur، mouvement. Donc كل ما يهم الفيديو من فيديو معناتها من ال fonctionnement de la vidéo، من ال composition de l'audio، des couleurs، des mouvements، كلهم زاد à explorer هذوما. استعملنا texte ouverture، باش ناخذ titre، title، تو titre عادي. Donc عندي les titres هذوما، مثلا نجمو ناخذ l'ouverture هذيا مثلا حلوه. شفتوها كيف هي؟ Alors هذيا هنا اش باش يصير؟ باش تجيني قبل الفيديو. يعني اش معناتها؟ حسب رايكم جاوبوني ترى، حسب رايكم باش تظهر معاها الفيديو ولا؟ هنا لا. Voilà، هنا فدوى ما تجاوبنيش يا فدوى. يا فدوى انت تعرفي في المرة ما تجاوبنيش. خلي الجماعة يعملوا interaction. Déjà مسكر الميكرو نتاعي. انا جاوبت. ايوا خذ عقلي يا فدوى، انت باش تعاوني. اي نترك الميكرو. انا جاوبت مدام، مشاركة معكم جاوبت. مرحبا. OK، très bien. Donc لهنا شو الحل باش ال texte هذايا ولا ال animation هذه تطلع لي فوق الفيديو؟ يلزمني je prévois une autre piste en parallèle. Donc عندي ال partie هذيا وعندي ال partie هذه، نجم نرجعها. Bon، c'est à vous de voir. تولي هكاكا يطلعوا superposés في الوقت مع بعض. Bien sûr les options نتاعهم ils sont modifiables. حاجة peut-être ما قلت لكمش عليها هي ال durée نتاع ال titre نتاعي لهنا. شفت ال durée؟ ال durée تنجم تكون اطول، تنجم تكون اقل. donc هنا حسب شنو حاجه. شوفوا الوقت، ريت ال heure de fin تطلع 3 secondes 25، كي نكبر 5 5 5 secondes 17، وحنا ماشيين هكاك. يعني انا نحكم فيها durée. Oui، بس بربي كيفاش عملتهم superposés؟ باهي، نعاود باش نحيها هذيا. Voilà، donc هنايا بكري ما كانش عندي deux pistes. Supprimer la piste sélectionnée. مش عملت انا، فسخت كل apparemment حاجتي. لا، خاطر كنت عامله sélection l'autre en plus. Donc voilà، انا في الاول كانت عندي ال piste هذه هاكي numéro 1. ثبتوا مليح، عندك les propriétés نتاع la piste. على فكره، la piste هذه يعطيك ال numéro نتاعها، يعطيك ال cadenas هذه. علاش ال cadenas هذه؟ Pour verrouiller la piste. اش معناتها؟ توا حتى كان نحب نعمل modification ما تصيرش عليها حتى شيء. يعني انا piste من المونتاج نتاعي ركحتها وما نحبش ما تضر. ساعات الواحد تكثر عليه les données في المونتاج، ينجم يغلط وينجم يفسخ حاجة باهيه كيما كنت انا عملت توا، غلطت. معناتها كيف نعملها cadenas ما عادش ال risque هذاك يصير. واكثر من هكا، كيف يبدا عندي خدمة على اكثر من piste ونخاف اني نتشوش، يكثروا عندي قدامي، معناتها ال champ visuel يولي معبي في برشا تصاور وبرشا effets وبرشا حاجات في الوقت، donc je vais cacher، je vais masquer الفيديو هذيا، partie هذيا، de telle façon لهنا ما عادش يظهر شيء في ال écran. هي ما تنحاتش، موجوده، mais elle est masquée. لواش؟ باش اذا كان باش نزيد piste اخرى تولي تظهر لي كان ال piste اللي قاعدة نخدم عليها. باش نفهمكم، انا باش نزيد piste اخرى. تو احنا piste 1 هذيا، عندي le plus plus، شفتوا هذايا gérer les pistes. باش نزيد piste ثانيه، ajouter une piste vidéo. ولات عندي piste 2 فيها كيف كيف ال cadenas وال œil هذيك اللي هي ال œil activé. معناتها la piste elle est visible. واضح؟ Donc ال piste هذه نجم نستعملها تو. Donc انا قلت باش ناخذ l'effet هذا كتجربه، باش نجربها، باش نجيبها هنا ونحبها تظهر لي، باش نشوف l'effet تو. شفتوا لهنا ما يظهر شيء في الاول. وقتاش مش يظهر؟ شنو اللي مش يظهر بالضبط؟ مش يظهر اللي ثم في ال piste 2 اكاو. علاش؟ على خاطر ال piste 1 حطيتها verrouillée، محسوب يعني cachée. تو مش نحي l'œil، تو زوز ظاهرين. شوفوا l'effet كيفاش باش يكون، كلهم ظاهرين. فهمتوا ال point هذا ولا؟ Oui. C'est bon، واضحه؟ Oui. Donc انا باش ريت كيفاش المعلومات توا ولات superposées على بعضها، mais c'est pas facile à gérer. Donc شنو نعمل؟ نعمل هكا باش حتى كيف نبدا نقرا في الفيلم اللي قدامي باش نشوف ال résultat. ساعات انا نبدا نجرب، راهو ساعات l'effet اللي اخترته ما يواتيش le thème ولا ما يواتيش les données اللي نخدم عليهم. مش بالضرورة اي حاجة نلقاها نستعملها هنا، فيدخل فيها ال éthique شويه. فما اتيكيت في كل شيء، معناتها في ال choix نتاع les couleurs، في ال choix نتاع l'animation، في كل شيء. Donc حسب ال sujet، حسب les besoins، باش تاخذ حاجة هذه qui convient au sujet. نجيو لل animation تاعنا هذه اللي زدناها، باش نعمل كالعادة double clic، وكالعادة يعطيني la main باش نبدل في ال texte. Donc انا عندي ال texte هذا وعندي ال texte هذا، donc يعطيني la main باش نبدل في ال texte اللي هو هذا لهنا، وال taille وال centrer وكل. Bon, pour accéder les fleurs, les feuilles rouges هما l'animation نتاعهم لل texte، لازمني نمشي ال avancé باش هكاكا يولي الكل gérable، الكل نجم نعمل gestion نتاعو. Voilà، donc هنا ايش باش نكتبو؟ اش عندي هنا؟ عندي في ال piste نتاعي لوطا عندي ال partie هذه preset vidéo اللي هي اللي فيها ال fleurs، اللي فيها les feuilles ربي روج. نجم هي je peux la retarder هكا شوية de telle façon ما تظهرش من الاول، تظهر في الاخر. Donc هنا ال timing وقتاش تبدا اللي فيه هذاك نحكم فيه، هو حاطو من الاول. ال texte هذايا نجم نغيرو لهنا. Donc فين وهذيا. Clique عليها لهنا. هنا j'ai pas pu accéder على ال texte هذايا. علاش؟ خاطر عندي شفتوها هذيا مخبي عليها، مغمي عليها، مخبيتها يعني. شفت كيفاش؟ Donc باش نوصل لل Jack and Mary هذيك نمشي لهنا يولي accessible، juste نبعدها والا نبدل l'ordre de priorité لهنا في ال piste. Normalement l'ordre de priorité نجم نغير فيه في l'ordre هنا، يعني نهبط هذيا نطلع هذيا باش يولي فما ordre، ولا نبعدها هكا هو اسهل حاجه. Donc هذيا باش نعمل نكتب هنا montage vidéo avec Filmora، باش نخليها كيما هكا. Ça va تشوفوا في l'écran؟ Oui. باهي، ونرجع الوحده نتاعي l'animation نتاعي هذه. Je teste حتى الواحد في الاخر. Voilà. Donc si tout va bien وعجبتني l'animation نتاعي والكل، y a pas autre chose à modifier، نعمل OK. نجي نتستي لهنا توا le tout، باش نتستي le tout ونحل l'œil هذيك، ما عادش نخلي la piste الثانيه cachée. Donc هنا هذه ريتا ال durée نتاعها جات de travers مع ال titre نتاع الفيديو، ما يساعدنيش ما يظهر الزوز. Donc نقص شويه في ال durée باش هكاكا ال titre نتاع الفيديو يظهر بعد l'animation تاعي، mais tout en respectant le principe نتاع l'animation اللي اخترت. Voilà, ça va jusque-là؟ Oui, merci. واضح. Très très. Donc شعنا توا؟ ربي سامحني مدام، بالنسبه لل piste الثانيه اللي حطيت فيها توا montage vidéo في المرة هذاك، حطيته معناتها بعد ما كونت انت ال piste الثانيه، حطيته معناتها كليكيت وقلت نحب un autre معناها titre. اي ولا هو من بكري محطوط لوطه وانت طلعته في ال piste الجديده؟ لا، هو من الاول par défaut Filmora تعطيك piste واحده vidéo و piste واحده audio. ها هما موجودين، هذه piste vidéo 1 وال piste audio 1. انا زدت piste vidéo 2 ونجم نزيد piste audio 2 والا 3 والا je pourrais supprimer. Donc نجم نغير معناها في ال nombre de pistes. واضحه ولا؟ يعني نجم شنو ولا هنا نجم هنا في الفيديو هذه، مش فاهمكم واش معناتها. نجم في الفيديو هذه مثلا نستغنى على الصوت، باش نعمل هكا نمشي ال audio حطو muet، عاد فما غناء. شفتوها كيفاش؟ الغناية تتنحى جملة، تتنحى جملة من ال partie اللي أنا قاصتها هذه، ما تنجمش تتنحى. ريت الصوت كيش تنحى منها، شفت les sons كيش تنحى منها، les ondes هذوما تنحى. كي باش توصل لل partie هذه الصوت باش يرجع يمشي عادي، خاطر أنا ما نحيتش منها، نحيت منها. يعني هذه وقتاش تستحقوا لها؟ مثلا ساعات في séquence vidéo يبدا partie فيها صوت، الصوره باهيه الصوت خايب، ولا الصوره باهيه والصوت ما حشناش به، معناها حاجتي انا juste الصوره في ال partie هذه كان les personnages يظهروا ولا ال paysage يظهر هكا هو، فهمت؟ ونحب من بعد نركب عليه الصوت اللي يساعدني، فهمت كيفاش؟ من بعد شويه يرجعوا مثلا نقولوا احنا ناس تتكلم، هما يبداو يتكلموا في الاول هكاك، يبداو يتكلموا بالصوره وصوتهم مسكر، ما حاجتيش بال discussion هذيك الاولى. اول ما يبدا الكلام اللي بيه الفايده اللي حاجتي بيه باش يظهر، donc تجي وقته نخلي الصوت كيما انا مخليه لهنا معناها، فهمت كيفاش؟ وهذه ال partie هذه نعوضها بحاجه اخرى. Bon انا باش نعمل العكس تو، انا باش نحط صوتي لنا تو، باش نحط صوتي لنا في البدايه حتى لين تبدا الفيديو الاخر. كيفاش باش نزيدوا هالصوت هذايا؟ انا déjà عندي piste، donc ال piste هذيك هي اللي باش تجي فيها الصوت الاولاني اللي باش نزيدو. عندي le petit microphone لنا، enregistrement, enregistrer une voix. يطلع لك كيما ال magnétophone اللي تعرفوه في التليفون، تعرفوه في l'ordinateur، موجود معناها باش تسجل الصوت نتاعك عادي جدا، وفيه بالطبيعة des effets وفيه حاجات باش تعمل réglage نتاع الصوت. اما حتى كي يبدا الميكرو نتاعك مريقل، normalement ça va. donc باش نقول مثلا Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation de montage vidéo avec le logiciel Filmora. J'espère que vous allez apprendre à faire les montages et j'attends de voir vos productions. Merci pour votre fidélité. Voilà, هذا le petit enregistrement اللي عملته. Bon, هو بدا لي وين حطيت tête de lecture، هذه تتسمى la tête de lecture. انا حطيتها غادي، طلع غادي، مش معناتها هو طلع غادي باش يقعد غادي. انا نتصرف فيه، نجيبو لهنا. Bon، مانيش باش نجيب له، حاشي بيه من بعد. Voilà، لهنا. Sorry، بكات لي. Voilà، هاي رجعت، c'est bon. Donc نحط انا الصوت نتاعي فين نحب، لهنا مثلا، ونقرا الفيديو من الاول. ما فماش chanson، حاجتي بها هكاكا تكون muette من الاول. بعد تجي ال montage vidéo Filmora، بعد تبدا الفيديو. Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation de montage vidéo avec le logiciel Filmora. J'espère que vous allez apprendre à faire des montages et j'attends de voir vos productions. Merci pour votre fidélité. بالطبيعة لهنا زاد ال volume نتاع ال son il est gérable. Donc عندي لهنا ال barre هذيا، نجم نقوي فيه، نجم نقص فيه، نجم يكون الفوق هكا l'amplitude زادت، نجم يكون down، up كيما تحب انت، والا medium كيما هو كان. Bon، لهنا ال volume وقتاش يولي عنده importance؟ كيف يولي فما deux sons en même temps. Donc هنا ما فماش مشكل خاطر الصوت وحده، mais كي يوليو زوز مع بعضهم. Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation de montage vidéo. هنا c'est à choisir انا هو الصوت اللي تحبه اقوى. Normalement لهنا الكلام لازم يكون اوضح. Donc لهنا اذا supposons باش نعمل ال volume باش نقويه على الاخر maximum، نشوف. Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation. Ça c'est pas toujours une bonne solution. علاش؟ خاطر مش يولي زوز اصوات وزوز قويين، مش يولي اللي يسمع مزعج معناها. Donc هنا à vous de voir، هنا فما اجتهاد. Donc نجي لل piste بيدها هذيا ونقص لها، piste vidéo، ونقص لها في ال volume، نطيح لها في ال volume نتاعها شوي. علاش؟ باش هي تبدا ظاهره quand même، mais مش لدرجة اللي مزعجه. Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation de montage vidéo avec le logiciel Filmora. J'espère que vous allez apprendre à faire des montages et j'attends de voir vos productions. Merci pour votre fidélité. نجم انا لهنا توا، خاطر الصوت اللي يتكلم هو اللي حاشي بيه يكون اقوى، نجم نجي لهنا. باش نعمل توا؟ نعمل petite coupure ونجي لل partie الثانية نرجع نقويها. بعد ما نسكت ثاني بالكلام نرجع الصوت نرجعو عادي قوي، حاب ال musique تقعد قوية من بعد. Donc حاجتي كان لهنا الصوت نطيحو. Donc عملت هنا؟ صوت قطعته لنا، الصوت طيحته لنا، وصوت رجعته عادي لنا ولا قويته لنا اصلا، حتى ال volume زدته معناتها. Donc نشوفوا شوية منه شوية منه. هنا فماش صوت جمله، هذايا صوت مع l'enregistrement. Bienvenue avec nous dans وهنا ال musique initiale mais amplifiée. شفتوها الحكاية هذيا؟ Donc هنا تلعب بالصوت كيف ما تحب، طيح، قيم، تعمل ميكساج. هو عبارة عملت mix. انت توا ما بين زوز اصوات، ينجم يكونوا اكثر من صوت، خاطر انا هنا كيما ريتو نجم نزيد piste audio اخرى لوطا، نجم نسجل فيها صوت اخر، معناتها يمشي معاه ولا يمشي كل واحد يمشي في وقت، والا ça dépend. انت ولا قلت لكم انت والفكرة اللي عندك والسيناريو اللي عندك هو اللي عليك les choix. انت تعرف شنو les options اللي موجودين déjà، هذاك يخليك تنجم تتصور التصور الصحيح، يعني اللي مفروض applicable، خاطر ما نجمش نتخيل حاجة واني ما نعرفش شنو عندي ادوات يعني في يدي، نعرف شنو الادوات اللي عندي باش نجم نتصرف فيها. Des questions jusque-là ولا je peux avancer؟ ميرسي، واضح مدام. واضح. باهي، هنا في الصوت juste un détail، كيف كيف عندي ال cadenas باش ما يتحركش، عندي ال muette لهنا اذا كان انا مش عندي قداش من piste باش نخدم عليها وما نحبش نسمع الاصوات الكل مع بعضهم باش ما نتمخوش، الصوت هذا ركحته، c'est bon، نرجعو muet juste le temps وين خاطرني مازلت نعمل ال production تاعي، سكتته juste على خاطرني ياسر عليا، معناتها هي ركحت ال partie هذه، je suis satisfaite du résultat، donc نحطها muette باش ما نبقاش obligée نسمع فيها، خاطر ça dérange، معناها à force نسمع ونشوف في برشا حاجات في الوقت حتى ال concentration تاعي تنجم تطيح، donc نخليها muette. باهي، نمشيو توا لاخر الفيديو. donc انا باش نعملوا le classique، عندي ال début وعندي ال fin وعندي اخر الفيديو اللي هي ترجع في الاخر l'image واحد. وانا نجم نخليها الفيديو كاملة ونجم نقص منها كيف ما نحب، اذا كان حسيتها ياسر معناتها طويله، هي 3 minutes لما حال الفيديو هذه. donc نهز ال tête de lecture نتاعي وعندي ال timing لهنا، نقرا قداش من seconde وقداش وقت، قداش نحبها الفيديو نتاعي تقعد. Bon, supposons باش نقفو حنا عند l'image هذيا. شوف l'image هذي، je vais arrêter ma vidéo. Juste انا كبرت في ال zoom هذاك علاش توا ريت المشكل اللي لقيته انا، خاطر انا عملت zoom هنا، كبرت في ال zoom، باش نطيح في ال zoom علاش؟ باش يولي l'accès ل différentes parties اسهل. شفت كيفاش نقصد الواحد وقتاش نستحق لها حكاية ال zoom هذه؟ شكون يقول لي وقتاش نستحق لها؟ كي تكون تخدم في partie قصيرة، في فيديو قصيرة، non؟ حاجتي بال détail نتاع ال détail نتاع ال détail، حاجتي هكا ضربه صغيرة هي اللي مقلقتني. نعرفش ال partie ديما هو قلنا احنا الفيديو في الاخر شنو هي؟ un ensemble d'images، l'image هذه اللي صارت فيها المشكلة، هذه نقصها نحاها. L'image ما عندها ما تقلق، خاصك ما تفيقش بها انت، خاطر هي millième de seconde باش تتعدى في وسط الفيديو، فهمت؟ Donc هي ريتها هذه 1 minute 22 05 وهذه 1 minute 22 10، يعني 1 cinquième de seconde. اي donc هنا كيش نحاجتي بال vue d'ensemble نتاع الفيديو نتاعي نعمل zoom inférieur باش la gestion تكون اسهل. Donc نجم نوقفها، قلنا باش نوقفوها لهنا. Voilà, je coupe. Et je vais éliminer cette partie. هذه ما حاجتيش بها. ونجي لهنا اللي نفكروا فيه بصفة عامة احنا ان نعملوا un générique de fin. كالعادة générique de fin ينجم يكون يا اما يكون superposé على الفيديو ولا ينجم يكون à part. وكالعادة لهنا les génériques باش نلقاوهم في ال titre، يعني عندك ال titre d'ouverture هذاك normalement l'aspect نتاعو مش نتاع fin، نتاع ouverture. عندك les sous-titres يا ربي les crédits de fin، هما les crédits de fin كيما هذه مثلا تعطيك les titres يبداو طالعين ولا هابطين en deux lignes ولا en trois lignes ولا texte وحده، texte ولا اثنين. Donc عندك قداش من modèle modifiable gérable كيما يساعدك انت حسب ال données نتاعك. Donc عندك la possibilité انك تجيبو هنا في الحالة هذه باش يطلع هكا. ياسر صعب ال zoom. هنا مش يطلع لي ال générique على écran noir، على ال vide يعني، واضح؟ اذا كان نحبوا ال générique يطلع لي في ال fin de la vidéo، نحطه في ال piste نتاعي. انا déjà عندي piste فوق، قبل ما توفى قد الفيديو يبدا ال générique de fin يبدا يطلع في وسط l'image نتاعي. Alors هنا باش نزيد نقصها يعني الفيديو، خاطر ال partie بيضة هذه ما مش حلوة بكل، مش هذاك اللي حبيت عليه. باش نحيها هذه ونرجع لل edit نتاعي. Voilà، donc نجي لل crédits توا، double clic، عندي la possibilité de gérer les titres هذوما الكل، نجم نغير فيهم. Donc juste simple clic من هكا نفسخ ونكتب اللي نحب، n'importe quoi. Donc الاسامي نجم نحي ال liste كلها هذيك، مش لازم عليه ال liste كلها، نجم نكتفي باسم ولا اثنين، مش لازم عليه. Voilà، باش ناخذ هذوما بركة، يقعدوا لي هذوكم بركة. OK، نرجع. ايه، باش تبدا الخدمة نظيفة، نمشي نجمو نعملو avancé باش نلقاو les options supplémentaires. Donc هنا هو عطاك animation معينه، شفتوا l'alignement كيفاش نجم l'alignement هذايا تتصرف فيه، تحطوا لنا، تحطوا لنا، تحطوا لهنا حسب le besoin. هو حاطو centré. L'opacité، ال flou، الكل تجربوهم وتشوفوهم حسب les goûts نتاعكم، حسب ال sujet et tout. هنا نجم نقولوا هنا باش نبدلو في ال texte، donc باش نعمل نجي لهنا، وهنا نجم إذا كان نحب ما حاجتيش بها نجم نكتب هنا عليها هكاكا simple، juste نعمل ال centrer نتاع l'alignement نتاع ال texte نتاعي حسب اش نحب. نجم position voilà، et OK، voilà، نجي نشوف ال résultat. Superposé. كيفاش؟ نفس ال question تاع قبيل، كيفاش ولا superposé على الصورة ال générique de fin؟ Alors شكون يجاوبها؟ اما مش فدوى. انا نجم نجاوبه. عرفني بروحك خاطرني مش نعرف الاسامي قدامي، سامحني. سونيا مراد. سونيا، مرحبا مدام. اي، ال piste هذيك نطلعوا لل piste اللي عملناها من قبل ونحطوها فوق ال fin de la vidéo. Exactement. باش نعمل انا توا zoom على الاخر صغير باش تفهم هي مدام سونيا باش قاعدة تقول. نذكروا احنا اللي احنا قاعدة عندنا من piste، عندنا deux pistes، piste 2، piste 1. هاهما ال piste 2 استعملناها في الاول باش عملنا l'introduction تاعنا، ال titre الاولاني هيك l'introduction تاعنا، واستعملناها في ال partie finale باش خدمنا générique. Et en même temps نجم اني en cours de route، يعني لهنا وسط الفيديو نتاعي، اذا كان عندي une information نحب نكتبها ولا حاجة، je pourrais faire la même chose، يعني je pourrais toujours exploiter la même piste. واضحة الفكرة؟ Ça va ولا؟ الحقيقة j'ai pas compris، غريبة. Ah, tu n'as pas compris. فهمتيش ال partie هذه انت، هذه الحمراء هذيك ايش عملناها؟ الاولانية اي هذيك، non، هذيك انا السؤال سالتك وقتها، يا انت باش تجاوبني على l'audio. نفس السؤال عاودت رجعته في ال fin خاطر سؤال زوز. اسمعني اسمعني اسمعني، باش نحيها ال piste 2 هاك باش تفهم كل شيء. Piste 2 هاني نحيتها جمله، ما عنديش piste 2، عندي piste بركة توا. Et vous allez voir le résultat. ال piste 1 شنو فيها؟ ال piste الاصلية شنو فيها؟ شنو نجم نحط فيها؟ نجم نحط فيها générique de ال titre de début هذاك، وتبدا على روحها ال séquence نتاعي، فيديو نتاعي ب les séquences نتاعها الكل، ب l'enregistrement sonore خاطر خليته محلول. مش نقدم شوية خاطر الوقت منا. Bienvenue avec nous. نقدم تولي ال musique واضح، نقدم حتى للاخر وال générique ما يظهرش. علاش؟ خاطر انا ما اعتبرتش ال piste 2. تشوف فيها على اليسار 2 ولا؟ نعم. Voilà، donc احنا خدمنا على ال piste 1، وهذايا شنو هما في ال piste 1؟ في ال piste 2 اللي احنا زدناها من ال plus، plus هذيا superposées، les deux écrans superposés، les deux pistes superposées، plus هذيا plus فيها ajouter une piste vidéo. هذاك اش عملنا احنا بكري باش نجمنا نزيدو ال titre هذا الاحمر هذا، خاطر هذاك ما يتحطش. شو الهدف انا كي زدت piste؟ اش معناتها زدت piste؟ يعني عبارة على شريط حطيته فوق شريط بالدارجه، ها هو يعني deux films فوق بعضهم superposés. Alors pour gérer un film et en gérer un autre, on ne peut pas les gérer dans la même piste, dans la même zone. Donc نحطوا كل فيلم في zone وحده، في piste وحده. فهمتني ولا؟ نعم. Donc là, on peut ajouter une troisième piste. Une troisième, une quatrième, autant que vous voulez, autant que vous en aurez besoin d'après le projet اللي تستخدم عليه. هنا كان لاحظتوا شي لنا فما option écran partagé. لحظه، لو كان لاحظتوا شي لهنا فما حاجة اسمها écran partagé. Eh ben l'écran partagé هذايا باش ندخلوا لها la zone هذيا، شوفوا واش معناتها écran partagé. في نفس الفيديو ينجم يكون عندي، في نفس ال séquence نتاع الفيديو ينجم يكون عندي 1 2 3 4 فيديو يمشي فرد وقت. يعني هيك piste وهيك piste وهيك piste وهيك piste. فهمتها ولا؟ هذه مش نشوفوها اليوم خاطر معناتها تخدم في كل piste وحدها، مثلا كي تخدم على ال piste 1 تنزل على ال 1، وكي تبدا تخدم على الثاني ما تنجمش روحك، لا ما تنجمش روحك اليوم مش عندك فيها هذه. اما حبيت نقول لك انت قلت لي ال piste كيفاش نستعمل piste 1 piste 2. ال piste 2 هي تخليك تعمل gestion تاع d'autres éléments supplémentaires على فيديو، معناتها de façon اللي يطلعوا superposés. اللي حاجتي بها هنا علاش عملت deuxième piste؟ حاجتي بال superposition انهم يطلعوا فرد وقت. ما حاجتيش كيما هذه مثلا، ما حاجتيش كيما هذه، هي تطلع الاولى فماش مشكل، هي تطلع الاولى من بعد تطلع الثانية. هذيك piste نفس ال piste، هذيك ال séquence الاولى هذيك ال séquence الثانيه، ما y a pas de problème. Le problème de piste وقتاش يولي il est important؟ وقتاش il se pose وقت اللي عندي deux séquences vidéo والا séquence vidéo معاها texte يلزمهم يظهروا فرد وقت، يكونوا superposés. كيما عندي حكاية الصوت لهنا، شفت هنا صوتي نحبه يطلع مع الفيديو، وين الفيديو تمشي وين نتكلم معاه. Donc نحيت الصوت اللي هي لنا موجود في الفيديو، نجم يكون كان ينجم يكون تصويره في جيبه ما تتحركش مش مشكل، ونحط في ال piste ال son اللي عندي. Alors ال son هذا ينجم يكون ال son هذايا صوتي، ونجي في ال piste 2 تاع ال son ريتوها الوطنية نحط musique. يعني ال musique نتاعها ما عجبتنيش، يعني من الاخر نحب نحط musique من عندي، نجيب musique douce لحن من عندي، نحط لهنا اللحن نتاعي اللي نحب عليه ونركب عليه الصوت نتاعي لهنا، والصوت هذا نحيه جملة، صوتهم هما نقطعوا جملة نحيه، يولي عندي زوز اصوات معاهم deux pistes، piste فيها فيديو و piste فيها العناوين، الكلهم يطلعوا فرد وقت avec le séquencement اللي ساعدني، انا هي الاولى انا هي الثانية، انا هم اللي يطلعوا فرد وقت، انا اللي بعدها انا اللي قبلها، هذاك نتصرف فيه. فكرة ولا؟ هذه مازلت ما جاوبتنيش مدام أنس على superposé بالنسبة لل titre de fin générique ولا نتاع الاولاني هذاك بالكل. انت تو تحكي على ال son. كيف؟ لا، هو نفس ال principe، لاني كنت نحكي على الفيديو، تو حولت ال son زعما باش نزيد ناكد على المعلومه. ما مش بال curseur، تحكم بال curseur. شنو؟ ما بال curseur تحطها في ال piste 1 ال1 ولا 2 بال curseur، معناتها تحكموا فيها. استناني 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 استناني، ها باش نزيد piste 3، تو نزيد piste 3، هاي 3، troisième piste هذه هاي فارغه، ريتوها 3 ولا؟ 3 هذه مش باش نحط فيها عنوان اخر، هذا مثلا حطوا لنا. حطيتي في ال deux madame. ونجم هذايا نحطو نعطيه durée اللي نحب عليها انا. الفكرة شنو هو؟ انه مش يطلع superposé مع شيء اللي كنت نخدم فيه. Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation de montage. Donc اذا كان مش ال superposition هذيا مش تصير من هنا مثلا، معناتها مش يطلع superposé مع ال piste 1 ومع ال piste 2، معناتها مش يطلع مع ال piste 1 ويطلع مع ال piste 2. انا مش نقص ال durée نتاعو خاطر ياخذ برشا وقت باش تفهموها. Donc هنا باش يطلع لي تو باش نخدم، جاوبوني نتوما شنو اللي باش يظهر لي تو كي باش نخدم؟ Les 3، les 3. 3 en même temps، exactement. اللي جاوبتني تو هي اللي سالتني ولا حد اخر؟ حد اخر. واللي سالتني ويني يا سوني؟ معايا ولا؟ معاك مدام. انا فهمت هذه ولا؟ يطلع كان شي اللي في ال trois كهو. اي ça va، المهم تتزاد في ال piste هذيك فوق، يعني باش تطلع superposé automatiquement، c'est ça. باش يطلعوا superposés لبعضهم هاكا، هذيك دخلت في هذيك دخلت في هذيك دخلوا في بعضهم هاوين. voilà، ça va ça va، يعطيك الصح. فهمت الفكرة شنو هي ولا؟ لا مفهوم. بالطبيعة voilà، بالطبيعة لهنا à tout moment je peux supprimer l'élément زايد، je peux toujours supprimer la piste اللي ما حاجتيش بها. OK، je pourrais toujours bloquer la modification de la piste اللي امورها مريقله، خاطر نجم حتى بال souris هكا نحرك ال souris par hasard نعمل delete ولا نعمل حاجة اللي تتفسد لي خدمتي، نعمل لها blocage باش ما يصير لهاش حتى شيء. نجم نعمل mute لل son تاعي باش نعمل traitement vidéo ولا مخي رايح à tête reposée و voilà، هذه هي. Donc احنا on récapitule اليوم اش تعلمنا كيفاش نعملوا importation d'une vidéo avec le même principe on pourrait apporter des images ou كل شيء. Donc اي élément ينجم يعاوني في ال montage je pourrais toujours l'importer. Donc importation de la vidéo, découpage de la vidéo, l'insertion d'un titre au début, l'insertion de la superposition de titres avec la vidéo, l'enregistrement du son et la désactivation du son, la réduction du son, du volume du son بالنسبة لل vidéo، l'activation du son بالنسبة l'enregistrement vocal. هذوما normalement les options اللي شفناهم. اخر حاجة توا احنا باش نعملوها اللي هي la phase finale. بعد ما نكون ركحت الفيديو نتاعي اموري واضحة، عندي لهنا le bouton exporter اللي هو ça y est باش نخرج الفيديو نتاعي من ال programme باش تولي لي vidéo partageable que je pourrais envoyer, partager avec les amis, copier sur mon téléphone. Donc, je pourrais faire ce que je veux avec cette vidéo-là. Donc, le montage نتاعي يكمل. هنا يطلع لي ال format نتاع المونتاج، نحبوا MP4 WMV AVI MOV، هذوما les extensions والا les formats de fichiers. MP3 معناتها son هكا. نعطي اسم للفيديو نتاعي نسميها vidéo test، نحطها في l'emplacement اللي يساعدني بالطبيعة حسب انا شنو باش نحط في ال bureau. يطلبني في ال desktop، وهنا résolution والكل de préférence ك débutant نخليو les valeurs par défaut. على كل حال باهيين ديما يعطيك les meilleurs paramètres، ونعمل exporter. Alors كي باش نعمل exporter هذه ça demande un petit peu de temps، يقول لك suivez-nous pour les tutos هنا pour apprendre mieux à utiliser Filmora. ياخذ شوية وقت، واخترت فيديو قصيرة بالعاني باش ما تاخذناش برشا وقت في ال exportation. مدام انس. فيديو. مدام انس. انا جربت عادي معناها مونتاج بسيط هكا بالتصاور وكل شيء على Filmora عاديه، لكن مش كما اللي قلت عليها انت بال crack و AVI. Donc طلب مني معناها un lien معناتها باش يمشي به، خذيته من الانترنت. اما انت مادام توا قلت لنا راهو عندكم crack تاخذوه وتتبعوا الفيديو الاولاني de façon اللي كي تحل معناتها Filmora يلزم يكون عندك ال crack هذاك، هذه كيفاش؟ ما نجمش نفهمك الا لما نشوف، لازمك تتبع الفيديو، معناها les étapes de vidéo هما اللي يمشي يوريوك، فهمتني ولا؟ يعني هو كي تبدا تتبع فيه اي اكسيون يعملها، تعمل pause، تعمل اكسيون وترجع له كمل تقرا الفيديو. اي فضلك مادام حط لنا ال lien تاع الفيديو اللي انت تراه مناسب وخير، معناها خاطر ما قلت فما beaucoup de vidéos معناها. ما هو اللي استعملته اني تو نحاول نشوفه، خاطر directement ما استعملته مريقل معناها. باهي، entre-temps مادام l'exportation تصير، فدوى، ma chère collègue فدوى. Oui، راني معاك، حليت الميكرو. اعطينا ما عادش رايك ولا عندك شي حاجة اضافه تحب تعملها على اللي شفناه اليوم؟ C'est bon, presque وقفت على كل شيء. ناقص غدوه في ال séance وريهم كيفاش نعملوا بال arrière-plan vert اللي اهم حاجة في ال Filmora. كيفاش؟ L'arrière-plan vert، اكلي مثلا تاخذ مثلا كيما نقولوا احنا اكلي كيما كتراهم انت في التلفزة، اكلي حطوا arrière-plan وتحط ال visage نتاعك بركة انت تحكي والخدمة تبدا وراك، عرفتك l'arrière-plan vert هذيك تاع transparence. اها اي. اي، كيما نتفرجوا فيهم ساعات احنا، اللي الحصان تطلع، اكل يبدا هكا يجري في الطبيعة وواحد راكب عليه ويتكلم. اهم حاجة هي l'arrière-plan vert في ال Filmora، يشيخوا عليها برشا تلامذه كي يخدموا فيها، يصوروا هما رواحهم وبعديك وراهم الستار اخضر. وبعديك يحطوا فيديو من تالي، يعملوا deux vidéos superposées، يولي تصويرته هو راكبه على l'arrière-plan التيلاني، وشاني يولي عايش في الادغال. مثلا باش يعمل مثلا séquence vidéo باش يحكي مثلا على عالم البحار par exemple، يبدا البحر وهو يتكلم ويبدا هو قوش عليه في وسط البحر، ولا يبدا في الغابة يرى في الاسد يجري هو يحكي على الاسد. هذيك اكثر حاجة شيخوا عليها. اي، شنو اخر؟ C'est tout presque، انت لهنا وريت كل شيء presque. Donc ça y est، l'exportation صارت ها. مدام انس، يعني انت قلت لنا بالنسبة لل Filmora احنا ما نجموش نحلوها الا ما نثبتوا في les étapes، نصبوها ونحاولوا نعملوا هذوما نتستيهم باش غدوه الحي نقولوا لكم معناها شنو امورنا. لا، هو اللي باش ينجم مش ينجم، اللي مش باش ينجم مش معناتها ما يتبعنيش، مش مشكل معناها، فهمتني؟ لازم تحضر la séance، و كان ما نعرفش خاطر فما اللي باش يخلط يعمل installation ويجرب اليوم وفما اللي مش باش يخلط، ça c'est sûr. اما انا البرنامج علاش عملته هكا؟ قلت على انه la possibilité انك تجرب justement، اذا كان متوفرة ال possibilité تكون حاجة طيارة برشا، خاطر ماذا بينا on avance intelligemment، فهمت؟ مش هكا نتعلموا. هذه ال vidéo test. كيفاش؟ بالله مدام نجم ندخل؟ ايه. بالله انا ما تبعتكمش من الاول ال téléchargement من اليوتيوب، est-ce que عن طريق convertisseur والا téléchargement direct؟ Convertisseur، Clip Converter، Clip Converter. نرجع لك نعطيك ال lien تاع ال convertisseur اللي استعملناه في ال commande. توا لحظة بركة نشوفوا الفيديو نتاعنا نتفرجوا عليها. Donc هذه الفيديو نتاعنا. طالي الصوت بكري خليناه muet. على كل حال ال musique ماهيش. ماهيش قوية لهنا وتوا هاي قويت. من الاول ما تخدمش ومن بعد ضعيفة ومن بعد قويت، donc ال séquencement ريكل. Voilà. هذه هي. Donc je vais. Merci. باش نحي ال partage. Je vais couper l'enregistrement توا. لحظة. Stop recording. أيوه. ماضي ساعة ونص جيتو ماضي ساعة. مش مشكلة، احنا توا بدينا déjà، احنا ماضي ساعة convenu، ماضي ساعة مش مشكلة déjà. خاطر البارح بالليل حطيتو ماضي ساعة ونص، واني اليوم ما تفقدتش بدلتو من التوقيت، البارح قلتو ماضي ساعة ونص في الليل. لا في statut عندي ماضي ساعة موجودة. مش باهي يعني مش مشكلة. واضح ال écran عندكم؟ Non, noir, noir madame. Noir يا أنس. فما مشكل في ال affichage، مش استنيني لحظة. نرجع. يتعدى ولا؟ Noir, noir. Noir, noir, à 100%. وهكا؟ Oui. Ça va, هكا؟ Oui, ça va. C'est bon, ça va. Voilà, on partage par desktop تاع الداخل. Donc هذه l'interface تاع ال programme de montage vidéo Filmora. عندنا les menus كيما les programmes الكل من فوق، fichier, édition, outils, affichage et tout et tout. On va les explorer بشوية بشوية، تحتهم les options qu'on pourrait utiliser. Et en bas عندنا لهنا la piste اللي مش نخدموا فيها المونتاج، وهذه la scène تشوفوا في ال souris ولا؟ اي هذه la scène اللي مش تشوف فيها معناتها l'évolution تاع الخدمة نتاعك كيفاش قاعدة تمشي، وال timing عندك الوقت لهنا قداش الوقت وكل شيء. باهي اول حاجة مش نعملوها on va importer les médias. كي نقولوا les médias يعني en principe vidéo، وينجم يكون مش فيديو، ينجم يكون des images, un ensemble d'images que vous allez composer avec une musique qui va donner par la suite une vidéo معناها montée par vous-même. Donc احنا باش نجبدوا الفيديو اللي عملنا لها بكري شوية ال téléchargement من اليوتيوب. نجم تكون كيما هكا نهبطوها من اليوتيوب، نجم تكون فيديو خدمتوها على معناها انتوما familiale يعني تاع مناسبة ولا حاجة كيف هكا. Donc هذه هي la vidéo هنا. Il faut l'importer MP4. Voilà, هذه الفيديو اللي عملنا لها l'importation تاعها. Donc pour l'instant هي موجودة كيما نقولوا élément du projet, un élément du projet. كان فما شكون دخل دخلوها. Normalement نجمو ندخلو نتوما les participants. ولا فما شكون اللي quitté, je sais pas. مش مشكل. Donc قلنا لهنا في ال partie هذه باش نلقاو les éléments à importer اللي هما ينجموا يكونوا فيديو، ينجموا يكونوا كيما قلنا image، وينجم يكون une musique، معناتها تاخذها تهبطها من الانترنت ولا تسجلها والا يكون عندك انت enregistrement هذا، تحطهم لهنا ك éléments اللي باش تستعملهم في المونتاج نتاعك. Voilà, et puis باش تبدا ال montage il faut importer la vidéo هذه، تحطها في donc في ال ligne تاع ال montage، et لهنا يعطيك la fréquence d'image وشنو، donc تقول له la correspondance. Voilà، هذه هي la vidéo نتاعي avec les différentes images. Donc في الاخر هي الفيديو هي شنو؟ هي un ensemble d'images في ال millième de seconde، مش تلقاهم معناتها une image fixe figée، تنجم تقسمهم en images. اي voilà. Alors هنا exactement، donc عندك لهنا هذه la barre de lecture، هذه اللي مش نقراو بها الفيديو نتاعنا. شفت كيف نقدمها؟ تتقدم في l'écran غادي. Voilà، وتلاحظوا لهنا في ال barre هذه عندكم le ciseau، le fameux ciseau اللي qui va couper les séquences. يعني انا نجم في عوض ما يكون عندي les images هذوما لاصقين في بعضهم، donc هذه حاجه وهذه حاجه، normalement هنا فما transition، نجي لهنا باش نعمل coupure، باش نقص. شو معناها coupure؟ معناها شو ولات عندي؟ ولات عندي، لحظه، لهنا طبيعة هنا عندي piste برك، هذه تتسمى piste. Donc هنا عندي partie وهذه partie، هذه ال partie 1 وهذه la partie 2. بالطبيعه لهنا اذا كان هنا ال partie هذه نحب يا اما نحب نزيد فيها معناها élément اخر، نجم نحط un texte مثلا، والا نجم نحط فيها partie vidéo اخرى، ولا نجم نكون ال partie هذه اللي هي عاملها هو ك transition ك passage هي فيها un défaut ولا غلطه ولا كلمه ماهيش مريقله ولا حاجه، نجي لهذه نعمل clic بال souris و supprimer بال clavier. باش نعملها supprimer تتنحى، ومن بعد نرجع لهنا، donc تولي ال partie هذيك اللي حاجتي بها باش تتنحى تنحات، وال passage يمشي عادي حتى لين يتعدى لل image اللي من بعد. ما تلاحظوا لهنا bien sûr ال coupure تصير حتى على اللحن من لوطه، الصوت يصير ال coupure نتاعو مع l'image مع بعضه، خاطر هي image composée، هي فيديو فيها l'image وفيها ال son en même temps. باهي، هنايا عندي هذه une piste، نجم يكون عندي اكثر من piste. اش معناتها؟ نجم يكون عندي plusieurs pistes لهنا. بالطبيعه اذا كان هنا je vais combiner des vidéos، مش نعمل combinaison تاع plusieurs vidéos en même temps، هذا مش باش نشوفوه اليوم لا محاله. خلينا في ال simple في العادي ونبداو بشويه بشويه نقدمو. الفيديو هذه شنو نجمو نزيدوها؟ نجمو نزيدوها مثلا un titre من الاول. باش نعملو مثلا هنا عندي لهنا audio، عندي لهنا titre، عندي des effets. Donc باش نمشي la zone titre، عندي plusieurs types de titres. عندي personnalisé اذا كان باش نعمل un titre personnalisé، donc نجبدو من عندي. Ouverture هذه زعما باش تحل حاجه جديده، باش تعمل un titre avec l'image، يعني باش يطلع لك titre فوق l'image نتاعك، titre inférieur، sous-titre. هذا الكل بالطبيعه كما قلت نقول لكم ديما il faut tester. Donc ما تفهمهم وتعرف تولي تعرف شنو اللي حاجتك بيه شنو اللي ما حاجتكش بيه، il faut tester، ومن بعد تولي تفهم روحك بالضبط وين تحب تخدم. مثلا كان باش ناخذ ال titre هذايا باش يجيني في ال piste نتاعي لهنا، هذايا خاطر فيه animation وفيه texte déjà حاضر، donc عباره على séquence vidéo صغيره وحاضره من عند Filmora، باش تحطها انت كالعنوان نتاع البرنامج نتاعك ولا نتاع الفيديو نتاعك من غير ما تبدا في الفيديو، يعني ماهيش باش تطلع فوق الفيديو، باش تطلع à part وحدها. On teste. قبل كل شيء il faut toujours tester. Donc هذه l'ouverture كيفاش تصير. من بعد يبدا الفيديو نتاعي. Donc هنا بالطبيعه je vais entrer les modifications اللي نحب عليهم. نعمل double clic على ال partie هذه l'ouverture 11 نسميها. نعمل double clic يعطيني la main باش نبدل ال taille، باش نبدل البوليس لهنا، taille de l'écriture، l'écriture en elle-même هي وهذه هاي لهنا نجم نغيرها. ال headline نجم نبدلها من هنا، ال your نجم نبدلها من هنا. Donc نخلي your مثلا فيديو. اعمل OK، بالطبيعه تطلع لي بال la petite modification اللي عملتها. في ال modifications فما des modifications avancées كان تشوفوهاش لهنا. بالطبيعه هنا فما style نتاع ال texte، نجم تغير ال texte نتاعك، l'aspect نتاعك تنجم تختارو من هنا. Mais عندي لهنا surtout ال avancé. ال avancé باش يعطيك la main انك تعمل modification في ال animation اللي هو عطيها لك حاضره. انت عندك في ال animation نتاعك قداش من partie؟ عندك الخلفيه هذه هي اللي فيها ال design اللي انت تنجم تنحيه وتنجم تبدلو اذا كنت تحب. عندك les textes هذوما avec les couleurs، avec la taille، زاد تنجم تغير فيهم لهنا. تنجم تغير في l'opacité يعني في ال clarté نتاعها، نجم تردو opaque كيفاش يولي presque transparent هنا، flou. Donc نجم نخليها transparence نظهرها من هنا. في ال your نعطيها ال floutage اكثر، ترجع عندها هكا floutage اكثر شويه. هنا عندي ال contour du texte، ال texte نتاعي لهنا. Bon هذه ال contour du texte. ال contour du texte نجم نغير فيه، نجم نخلي له sans contour والا ب contour noir كيما هو كان، والا نبدل له l'opacité زاد كيف كيف. Donc انا je vais travailler sur le contour، مانيش باش نخدم على le texte vidéo. شفت كيفاش هذا ال taille نتاع ال contour قاعد نغير فيه، ال flou نتاع ال contour مش نتاع ال texte قاعد نغير فيه. Donc هنا des petites modifications اللي qui vont s'imposer selon le besoin. Bon نجم انا مثلا في ال design نتاعي هذه ما حاجتيش بها، عندي la petite poubelle هذه نفسخها. ينجم يكون la partie هذه من ال texte ما حاجتيش بها، donc je vais garder ال your والفيديو مثلا، وال first باش نستغنى عليها نجم نفسخها من هنا. Bien sûr centrer وال gauche و droite اللي تعرفوهم، en haut en bas اللي تعرفوهم على كيما في ال Word بالضبط نتاع traitement de texte. وعندي لهنا une piste اللي تتحل اللي هي تعطيني ال séquencement، انا هي اللي تطلع الاولى انا هي اللي تطلع الاخرى. باش نقراها الفيديو نتاعي هذه فيديو صغيره معناها تتسمى. Donc عندي preset vidéo هذه نجم في عوض ما تبدا لي ما نقولها لا ابدا لي بعد شوي، هذوكش انت الاولى. هو عطاها لي بنظام معين و présentation معينه، je vais la changer ال présentation تاعو. Donc فما حتى شيء في الاول، بعد يطلع لي texte، بعد يطلع لي l'animation، c'est un choix. فهمت؟ Donc نجم لهنا بالعكس نبدا هذه لنا وال lecture تبدا هكا. Voilà، وكل les formes اللي من الوسط هما اللي يظهروا في الاخر. Donc هذا كل c'est gérable، اما في نلقاوهم بالطبيعه نلقاوهم في les options avancées. Alors le texte a été modifié, oui. باش نخليها j'ai enregistré la modification. Donc باش نعمل ال lecture نتاعي من جديد. تطلع لي بالنظام الجديد اللي اني حطيته اللي هو ما عطاتهوليش في Filmora من الاول. هذا titre au début. Bon ساعات نستحق كيما هو توا عاملين في الفيديو هذه بيدها، نتصورهم عاملينها في Filmora déjà. نحب texte فوق الفيديو نتاعي، نحب نعمل annotation للفيديو اللي عندي، une description، une présentation، كيما يعملوا ساعات في ال générique تلقاه الفيلم ولا المسلسل يبدا وال générique مازال ما كملش الاخراج وال partie ات الاخرانيين الكل تلقاهم طالعين فوق الفيلم فيديو. Donc كيف العاده لهنا باش نحاول هنا ن insérer، باش نرجع لل voilà. باش نرجع لل présentation تاعي. Donc نكليكي على ال piste، انا خرجت من partie texte. Donc كي نعمل sélectionner في ال texte اللي تابع الفيديو، اللي تابع ال projet نتاعي، يختفي. Donc باش نرجع لل projet نتاعي، je dois sélectionner الفيديو نتاعي، واضحه؟ Donc كي نعمل double clic على الفيديو، اش طلع لي هنا؟ طلع لي vidéo، audio، couleur، mouvement. Donc كل ما يهم الفيديو من فيديو، معناتها من ال fonctionnement de la vidéo، من ال composition de l'audio، des couleurs، des mouvements، كلهم زاد à explorer هذوما. استعملنا texte ouverture، باش ناخذ titre، title، تو titre عادي. Donc عندي les titres هذوما، مثلا نجمو ناخذ l'ouverture هذيا مثلا حلوه. شفتوها كيف هي؟ Alors هذيا هنا اش باش يصير؟ باش تجيني قبل الفيديو. يعني اش معناتها حسب رايكم؟ جاوبوني ترى، حسب رايكم باش تظهر معاها الفيديو ولا لا؟ هنا لا. Voilà، هنا فدوى ما تجاوبنيش. يا فدوى، يا فدوى، انت تعرفي في المرة ما تجاوبنيش، خلي الجماعة يعملوا interaction. Déjà تقرا الميكرو نتاعي. انا جاوبت. ايوا، خذ عقله يا فدوى، انت باش تعاوني. اي، نترك الميكرو، تهنى. انا جاوبت مدام، مشاركة معكم جاوبت. اه مرحبا، OK، très bien. Donc لهنا شو الحل باش ال texte هذايا ولا ال animation هذه تطلع لي فوق الفيديو؟ يلزمني je prévois une autre piste en parallèle. Donc عندي ال partie هذيا وعندي ال partie هذه، نجم نرجعها. Bon، c'est à vous de voir. تولي هكاكا يطلعوا superposés في الوقت مع بعض. Bien sûr، les options تاعهم ils sont modifiables. حاجة peut-être ما قلتلكمش عليها هي ال durée نتاع ال titre نتاعي لهنا. شفت ال durée؟ ال durée تنجم تكون اطول، تنجم تكون اقل. Donc هنا حسب شنو حاجه. شوفوا الوقت، ريت ال heure de fin تطلع 3 secondes 25، كي نكبر 5 5 5 secondes 17، وحنا ماشيين هكاك. يعني انا نحكم فيها durée. Oui، اصبر بربي، كيفاش عملتهم superposés؟ باهي، نعاود باش نحيها هذيا. Voilà، donc هنايا بكري ما كانش عندي deux pistes. Supprimer la piste sélectionnée. مش عملت انا، فسخت كل apparemment حاجتي. لا، خاطر كنت عامله sélection l'autre en plus. Donc voilà، انا في الاول كانت عندي ال piste هذه هاكي numéro 1. كتبتو مليح، عندك les propriétés نتاع la piste. على فكره، la piste هذه يعطيك ال numéro نتاعها، يعطيك ال cadenas هذه. علاش ال cadenas هذه؟ Pour verrouiller la piste. اش معناتها؟ توا حتى كان نحب نعمل modification ما تصيرش عليها حتى شيء. يعني انا piste من المونتاج نتاعي ركحتها وما نحبش ما تضر. ساعات الواحد تكثر عليه les données في المونتاج، ينجم يغلط وينجم يفسخ حاجة باهيه كيما كنت اني عملت توا، غلطت. معناتها كيف نعمل لها cadenas ما عادش ال risque هذاك يصير. واكثر من هكا، كيف يبدا عندي خدمة على اكثر من piste ونخاف اني نتشوش، يكثروا عندي قدامي، معناتها ال champ visuel يولي معبي في برشا تصاور وبرشا effets وبرشا حاجات في الوقت. Donc je vais cacher، je vais masquer الفيديو هذيا، partie هذيا، de telle façon لهنا ما عادش يظهر شيء في ال écran. هي ما تنحاتش، موجوده، mais elle est masquée. لواش؟ باش اذا كان باش نزيد piste اخرى تولي تظهر لي كان ال piste اللي قاعدة نخدم عليها. باش نفهمكم، انا باش نزيد piste اخرى. تو احنا piste 1 هذيا، عندي le plus plus، شفتوا هذايا، gérer les pistes. باش نزيد piste ثانيه، ajouter une piste vidéo. ولات عندي piste 2 فيها كيف كيف ال cadenas وال œil هذيك اللي هي ال œil activé. اش معناتها؟ معناتها la piste elle est visible، واضح؟ Donc ال piste هذه نجم نستعملها تو. Donc انا قلت باش ناخذ l'effet هذا كتجربه، باش نجربها، باش نجيبها هنا ونحبها تظهر لي، باش نشوف l'effet تو. شفتوا لهنا ما يظهر شيء في الاول. وقتاش مش، شنو اللي مش يظهر بالضبط؟ مش يظهر اللي ثم في ال piste 2 اكاو. علاش؟ على خاطر ال piste 1 حطيتها verrouillée، محسوب يعني cachée. تو مش نحي l'œil، تو زوز ظاهرين. شوفوا l'effet كيفاش باش يكون، كلهم ظاهرين. فهمتوا ال point هذا ولا؟ Oui. C'est bon, واضحه؟ Oui. Donc انا باش ريت كيفاش المعلومات توا ولات superposées على بعضها. Mais c'est pas facile à gérer. Donc شنو نعمل؟ نعمل هكا باش حتى كيف نبدا نقرا في الفيلم قدامي باش نشوف ال résultat. ساعات انا نبدا نجرب، راهو ساعات l'effet اللي اخترته ما يواتيش le thème ولا ما يواتيش les données اللي نخدم عليهم. مش بالضروره اي حاجه نلقاها نستعملها هنا، فيدخل فيها l'éthique شويه. فما اتيكيت في كل شيء، معناتها في ال choix نتاع les couleurs، في ال choix نتاع l'animation، في كل شيء. Donc حسب ال sujet، حسب les besoins، باش تاخذ حاجه هذه qui convient au sujet. نجيو l'animation تاعنا هذه اللي زدناها، باش نعمل كالعاده double clic، وكالعاده يعطيني la main باش نبدل في ال texte. Donc انا عندي ال texte هذا وعندي ال texte هذا، donc يعطيني la main باش نبدل في ال texte اللي هو هذا لهنا، وال taille وال centrer وكل. Bon, pour accéder les fleurs, les feuilles rouges هما l'animation نتاعهم لل texte، لازمني نمشي ال avancé باش هكاكا يولي الكل gérable، الكل نجم نعمل له gestion نتاعو. Voilà, donc هنا ايش باش نكتبو؟ اش عندي لهنا؟ عندي في ال piste نتاعي لوطا عندي ال partie هذه preset vidéo اللي فيها ال fleurs، اللي فيها les feuilles ربي روج. نجم هي je peux la retarder هكا شويه de telle façon ما تظهرش من الاول، تظهر في الاخر. Donc هنا ال timing وقتاش تبدا اللي فيه هذاك نحكم فيه، هو حاطو من الاول. ال texte هذايا نجم نغيرو لهنا. Donc كيما وهذيا clique عليها لهنا. هنا j'ai pas pu accéder على ال texte هذايا. علاش؟ خاطر عندي شفتوها هذيا مخبي عليها، مغمي عليها، مخبيتها يعني. شفت كيفاش؟ Donc باش نوصل لل Jack and Mary هذيك نمشي لهنا يولي accessible، juste نبعدها والا نبدل l'ordre de priorité لهنا في ال piste. Normalement l'ordre de priorité نجم نغير فيه في l'ordre هنا، يعني نهبط هذيا نطلع هذيا باش يولي فما ordre، ولا نبعدها هكا هو اسهل حاجه. Donc هذيا باش نعمل نكتب هنا montage vidéo avec Filmora، باش نخليها كيما هكا. Ça va تشوفوا في l'écran؟ Oui. ونرجع الوحده نتاع l'animation نتاعي هذه. Je teste حتى الواحد في الاخر. Voilà. Donc si tout va bien وعجبتني l'animation نتاعي والكل، y a pas autre chose à modifier، نعمل OK. نجي نتستي لهنا توا le tout، باش نتستي le tout ونحل الاي هذيك، ما عادش نخلي la piste الثانيه cachée. Donc هنا هذه ريتا ال durée نتاعها جات de travers مع ال titre نتاع الفيديو، ما يساعدنيش ما يظهر الزوز. Donc نقص شويه في ال durée باش هكاكا ال titre نتاع الفيديو يظهر بعد l'animation تاعي، mais tout en respectant le principe نتاع l'animation اللي اخترت. Voilà, ça va jusque-là؟ Oui, merci. واضح. Très très. Donc شعنا توا؟ ربي سامحني مدام، بالنسبه لل piste الثانيه اللي حطيت فيها توا montage vidéo في المرأة هذاك حطيته معناتها بعد ما كونت انت ال piste الثانيه حطيته معناتها كليكيت وقلت نحب un autre معناها titre. اي ولا هو من بكري محطوط لوطه وانت طلعته في ال piste الجديده؟ لا هو من الاول par défaut في المرأة تعطيك piste واحده vidéo و piste واحده audio، ها هما موجودين. هذه piste vidéo 1 وال piste audio 1. انا زدت piste vidéo 2 ونجم نزيد piste audio 2 والا 3 والا je pourrais supprimer. Donc نجم نغير معناها في ال nombre de pistes. واضحه ولا؟ يعني نجم شنو هنا، نجم هنا في الفيديو هذه، مش فهمت مش معناتها، نجم في الفيديو هذه مثلا نستغنى على الصوت. باش نعمل هكا نمشي ال audio، نحطو muet، عاد فما غناء. شفتها كيفاش؟ الغناية تتنحى جملة، تتنحى جملة من ال partie اللي أنا قاصتها هذه، ما تنجمش تتنحى. ريت الصوت كيش تنحى منها، شفت l'effet son كيش تنحى منها، les ondes هذوما تتنحى. كي باش توصل ال partie هذه الصوت باش يرجع يمشي عادي، خاطر أنا ما نحيتش منها، نحيت منها. يعني هذه وقتاش نستحقوا لها؟ مثلا ساعات في séquence vidéo يبدا partie فيها صوت، الصورة باهية الصوت خايب، ولا الصورة باهية الصوت ما حشاش به، معناها حاجتي انا juste الصورة في ال partie هذه كان les personnages يظهروا ولا ال paysage يظهر هكا هو، فهمت؟ ونحب من بعد نركب عليه الصوت اللي يساعدني، فهمت كيفاش؟ من بعد شوية يرجعوا مثلا نقولوا احنا ناس تتكلم، هما يبداو يتكلموا في الاول هكاك، يبداو يتكلموا بالصورة وصوتهم مسكر، ما حاجتيش بال discussion هذيك الاولى. اول ما يبدا الكلام اللي بيه الفائدة اللي حاجتي بيه باش يظهر، donc تجي وقته نخلي الصوت كيما انا مخلي لهنا، معناها فهمت كيفاش؟ وهذه ال partie هذه نعوضها بحاجة اخرى. bon انا باش نعمل العكس تو، انا باش نحط صوتي لنا تو، باش نحط صوتي لنا في البداية حتى لين تبدا الفيديو الاخرى. كيفاش باش نزيدوها الصوت هذايا؟ انا déjà عندي piste، donc ال piste هذيك هي اللي باش تجي فيها الصوت الاولاني اللي باش نزيدو. عندي le petit microphone لنا، enregistrement، enregistrer une voix، يطلع لك كيما ال magnétophone اللي تعرفوه في التليفون، تعرفوه في l'ordinateur، موجود معناها باش تسجل الصوت نتاعك عادي جدا، وفيه بالطبيعة des effets وفيه حاجات باش تعمل réglage نتاع الصوت. اما حتى كي يبدا الميكرو نتاعك مريقل normalement ça va. donc باش نقول مثلا Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation de montage vidéo avec le logiciel Filmora. J'espère que vous allez apprendre à faire les montages et j'attends de voir vos productions. Merci pour votre fidélité. Voilà, هذا le petit enregistrement اللي عملته. Bon, هو بدا لي وين حطيت tête de lecture، هذه تتسمى la tête de lecture، انا حطيتها غادي طلع غادي، مش معناتها هو طلع غادي مش يقعد غادي، انا نتصرف فيه. نجيبو لنا، bon مانيش نجيب له، حاشي بيه من بعد، voilà لهنا. سوري بكاتلي. Voilà هاي رجعت، c'est bon. Donc نحط انا الصوت نتاعي فين نحب لنا مثلا، ونقرا الفيديو من الاول، ما فماش chanson حاجتي بها هكاكا تكون muette من الاول. بعد تجي ال montage vidéo Filmora، بعد تبدا الفيديو. Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation de montage vidéo avec le logiciel Filmora. J'espère que vous allez apprendre à faire des montages et j'attends de voir vos productions. Merci pour votre fidélité. بالطبيعة لهنا زاد ال volume نتاع ال son il est gérable، donc عندي لهنا ال barre هذيا نجم نقوي فيه، نجم ننقص فيه، نجم يكون الفوق هكا l'amplitude زادت، نجم يكون down up كيما تحب انت، والا medium كيما هو كان. Bon لهنا ال volume وقتاش يولي عنده importance كيف يولي فما deux sons en même temps، donc هنا ما فماش مشكل خاطر الصوت وحده، mais كي يوليو زوز مع بعضهم. Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation de montage vidéo. هنا c'est à choisir، انا هو الصوت اللي تحبوه اقوى normalement، لهنا الكلام لازم يكون اوضح. Donc لهنا اذا supposons باش نعمل ال volume باش نقويه على الاخر au maximum. نشوف. Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation. Ça c'est pas toujours une bonne solution. علاش؟ خاطر مش يولي زوز اصوات وزوز قويين، مش يولي اللي يسمع مزعج معناها. Donc هنا à vous de voir، هنا فما اجتهاد. Donc نجي لل piste بيدها هذيا ونقص لها piste vidéo ونقص لها في ال volume، نطيح لها في ال volume نتاعها شوي. علاش؟ باش هي تبدا ظاهره quand même mais مش لدرجه اللي مزعجه. Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation de montage vidéo avec le logiciel Filmora. J'espère que vous allez apprendre à faire des montages et j'attends de voir vos productions. Merci pour votre fidélité. نجم انا لهنا توا خاطر الصوت اللي يتكلم هو اللي حاشي بيه يكون اقوى. نجم نجي لهنا باش نعمل توا نعمل petite coupure ونجي لل partie الثانيه نرجع نقويها. بعد ما نسكت ثاني بالكلام نرجع الصوت نرجعو عادي قوي، حاب ال musique تقعد قويه من بعد. Donc حاجتي كان لهنا الصوت نطيحو. Donc عملت هنا صوت قطعته لنا، الصوت طيحته لنا، وصوت رجعته عادي لنا ولا قويته لنا اصلا، حتى ال volume زدته معناتها. Donc نشوفوا شويه منه شويه منه. هنا ما فماش صوت جمله، هذايا صوت مع l'enregistrement. Bienvenue avec nous dans وهنا ال musique initiale mais amplifiée. شفتوها الحكايه هذيا؟ Donc هنا تلعب بالصوت كيف ما تحب، طيح قيم تعملي ميكساج، عباره عملت mix انت توا ما بين زوز اصوات ينجم يكونوا اكثر من صوت، خاطر انا هنا كيما ريتو نجم نزيد piste audio اخرى لوطه نجم نسجل فيها صوت اخر، معناتها يمشي معاه ولا يمشي كل واحد يمشي في وقت، والا ça dépend انت ولا قلت لكم انت والفكره اللي عندك والسيناريو اللي عندك هو اللي عليك les choix. انت تعرف شنو les options اللي موجودين déjà، هذاك يخليك تنجم تتصور التصور الصحيح، يعني اللي مفروض applicable، خاطر ما نجمش نتخيل حاجه واني ما نعرفش شنو عندي ادوات يعني في يدي، نعرف شنو الادوات اللي عندي باش نجم نتصرف فيها. Des questions jusque-là ولا je peux avancer؟ Merci، واضح مدام. واضح. باهي هنا في الصوت juste un détail، كيف عندي ال cadenas باش ما يتحركش، عندي ال muette هنا اذا كان انا مش عندي قداش من piste باش نخدم عليها وما نحبش نسمع الاصوات الكل مع بعضهم باش ما نتمخوش، الصوت هذا ركحته c'est bon نرجعو muet juste le temps وين خاطرني مازلت نعمل ال production تاعي، سكتته juste على خاطرني ياسر عليا معناتها هي ركحت ال partie هذه، je suis satisfaite du résultat، donc نحطها muette باش ما نبقاش obligée نسمع فيها خاطر ça dérange معناها à force نسمع ونشوف في برشا حاجات في الوقت حتى ال concentration تاعي تنجم تطيح، donc نخليها muette. باهي نمشيو توا لاخر الفيديو. Donc انا باش نعملو le classique، عندي ال début وعندي ال fin وعندي اخر الفيديو اللي هي ترجع في الاخر l'image واحد، وانا نجم نخليها الفيديو كامله ونجم نقص منها كيف ما نحب. اذا كان حسيتها ياسر معناتها طويله، هي 3 minutes لما حال الفيديو هذه. Donc نهز ال tête de lecture نتاعي وعندي ال timing لهنا نقرا قداش من seconde وقداش وقت قداش نحبها الفيديو نتاعي تقعد. Bon, supposons باش نقفو حنا عند l'image هذيا، شوف l'image هذي je vais arrêter ma vidéo. Juste انا كبرت في ال zoom هذاك علاش توا ريت المشكل اللي لقيته انا، خاطر انا عملت zoom هنا كبرت في ال zoom، باش نطيح في ال zoom علاش؟ باش يولي l'accès ل différentes parties اسهل. شفت كيفاش نقصد الواحد وقتاش نستحق لها حكايه ال zoom هذه؟ شكون يقول لي وقتاش نستحق لها؟ كي تكون تخدم في partie قصيره، في فيديو قصيره. Non حاجتي بال détail نتاع ال détail نتاع ال détail، حاجتي. فهكا ضربه صغيرة هي اللي مقلقتني. نعرفش ال partie ديما هو قلنا احنا الفيديو في الاخر شنو هي؟ un ensemble d'images. L'image هذه اللي صارت فيها المشكلة، هذه نقصها نحاها. L'image ما عندها ما تقلق، presque ما تفيقش بها انت، خاطر هي millième de seconde باش تتعدى في وسط الفيديو، فهمت؟ Donc هي ريتها هذه 1 minute 22 05 وهذه 1 minute 22 10، يعني un cinquième de seconde. اي donc هنا كيش نحاجتي بال vue d'ensemble نتاع الفيديو نتاعي، نعمل zoom inférieur باش la gestion تكون اسهل. Donc نجم نوقفها، قلنا باش نوقفوها لهنا. Voilà, je coupe. Et je vais éliminer cette partie. هذه ما حاجتيش بها. ونجي لهنا اللي نفكروا فيه بصفة عامة احنا ان نعملوا un générique de fin. كالعادة générique de fin ينجم يكون يا اما يكون superposé على الفيديو ولا ينجم يكون à part. وكالعادة لهنا les génériques باش نلقاوهم في ال titre. يعني عندك ال titre d'ouverture، هذاك normalement l'aspect نتاعو مش نتاع fin، نتاع ouverture. عندك les sous-titres، يا ربي les crédits de fin، هما les crédits de fin كيما هذه مثلا تعطيك les titres يبداو طالعين ولا هابطين en deux lignes ولا en trois lignes ولا texte وحده، texte ولا اثنين. Donc عندك قداش من modèle modifiable gérable كيما يساعدك انت حسب ال données نتاعك. Donc عندك la possibilité انك تجيبو هنا في الحالة هذه باش يطلع هكا. صعب ال zoom. هنا مش هيطلع لي ال générique على écran noir، على ال vide يعني، واضح؟ اذا كان نحبوا ال générique يطلع لي في ال fin de la vidéo نحطه في ال piste نتاعي. انا déjà عندي piste فوق، قبل ما توفى قد الفيديو يبدا ال générique de fin يبدا يطلع في وسط l'image نتاعي. Alors هنا باش نزيد نقصها يعني الفيديو، خاطر ال partie بيضة هذه مش حلوة بكل، مش هذاك اللي حبيت عليه. باش نحاها هذه ونرجع للكريديت نتاعي. Voilà donc نجي للكريديت توا، double clic. عندي la possibilité de gérer les titres هذوما الكل نجم نغير فيهم. Donc juste simple clic من هكا نفسخ ونكتب اللي نحب، n'importe quoi. Donc الاسامي نجم نحي ال liste كلها هذيك، مش لازم عليا ال liste كلها، نجم نكتفي باسم ولا اثنين، مش لازم عليا. Voilà باش ناخذ هذوما بركة، يقعدوا لي هذوكم بركة. OK نرجع ايه باش تبدا الخدمة نظيفة. نمشي نجمو نعملو avancé باش نلقاو les options supplémentaires. Donc هنا هو عطاك animation معينة، شفتوا l'alignement كيفاش نجم l'alignement هذايا تتصرف فيه، تحطوا لنا تحطوا لنا تحطوا لهنا حسب le besoin، هو حاطو centré. L'opacité، ال flou، الكل تجربوهم وتشوفوهم حسب les goûts نتاعكم، حسب ال sujet et tout. هنا نجم نقولوا هنا باش نبدلو في ال texte، donc باش نعمل نجي لهنا، وهنا نجم إذا كان نحب ما حاجتيش بها. نجم نكتب هنا خليها هكاكا simple، juste نعمل ال centrer نتاعي، l'alignement نتاع ال texte نتاعي حسب اش نحب. نجم position voilà، اي OK، voilà، نجي نشوف ال résultat. Superposé اونس. كيفاش؟ نفس ال question تاع قبيل، كيفاش ولا superposé على الصورة ال générique de fin؟ Alors شكون يجاوبها؟ اما مش فدوى. انا نجم نجاوبه. عرفني بروحك خاطرني مش نعرف الاسامي قدامي، سامحني. سونيا مراد. سونيا، مرحبا يا مدام. اي، ال piste هذيك نطلعوا لل piste اللي عملناها من قبل ونحطوها فوق ال fin de la vidéo. Exactement. باش نعمل انا توا zoom على الاخر صغير باش تفهم هي مدام سونيا باش قاعدة تقول. نذكروا احنا اللي احنا قد عندنا من piste، عندنا deux pistes، piste 2، piste 1. هاهما ال piste 2 استعملناها في الاول باش عملنا l'introduction تاعنا، ال titre الاولاني هيك l'introduction تاعنا، واستعملناها في ال partie finale باش خدمنا générique. Et en même temps نجم اني en cours de route، يعني لهنا وسط الفيديو نتاعي، اذا كان عندي une information نحب نكتبها ولا حاجه، je pourrais faire la même chose، يعني je pourrais toujours exploiter la même piste. واضحة الفكرة؟ Ça va ولا؟ الحقيقة j'ai pas compris، غريبة. Tu n'as pas compris؟ فهمتيش ال partie هذه انت، هذه الحمراء هذيك اش عملناها؟ الاولانية، اي هذيك، non، هذيك انا السؤال سالتك وقتها، يمكن انت باش تجاوبني على ال audio، نفس السؤال عاودت رجعته في ال fin خاطر superposé زوز. اسمعني، نعم، باش نحيها ال piste 2 هاك باش تفهم كل شيء. Piste 2 هاني نحيتها جمله، ما عنديش piste 2، عندي piste بركة توا. Et vous allez voir le résultat. ال piste 1 شنو فيها؟ ال piste الاصلية شنو فيها؟ شنو نجم نحط فيها؟ نجم نحط فيها générique de ال titre de début هذاك، وتبدا على روحها ال séquence نتاعي، فيديو نتاعي ب les séquences نتاعها الكل، ب l'enregistrement sonore خاطر خليته محلول. باش نقدم شوية خاطر الوقت منا. Bienvenue avec nous dans ونقدم تولي ال musique واضح، نقدم حتى للاخر وال générique ما يظهرش. علاش؟ خاطر انا ما اعتبرتش ال piste 2. تشوف فيها على اليسار 2 ولا؟ اي نعم. Voilà، donc احنا خدمنا على ال piste 1، وهذايا شنو هما في ال piste 1؟ في ال piste 2 اللي احنا زدناها من ال plus، plus هذيا superposé les deux écrans superposés، les deux pistes superposées، plus هذيا plus فيها ajouter une piste vidéo. هذاك اش عملنا احنا بكري باش نجمنا نزيدو ال titre هذا الاحمر هذا، خاطر هذاك ما يتحطش. شو الهدف انا كي زدت piste؟ اش معناتها زدت piste؟ يعني عبارة على شريط حطيته فوق شريط بالدارجه، ها هو، يعني deux films فوق بعضهم superposés. Alors, pour gérer un film et en gérer un autre, on ne peut pas les gérer dans la même piste, dans la même zone. Donc, نحطوا كل فيلم في zone وحده، في piste وحده. فهمتني ولا؟ نعم. باهي. Donc là, on peut ajouter une troisième piste. Une troisième, une quatrième, autant que vous voulez, autant que vous en aurez besoin d'après le projet اللي تستخدم عليه. هنا كان لاحظتوشي لنا فما option اسمها écran partagé. لحظه، لو كان لاحظتوشي لهنا فما حاجة اسمها écran partagé. Eh ben l'écran partagé هذايا باش ندخلوا لها la zone هذيا، شوفوا واش معناتها écran partagé. في نفس الفيديو ينجم يكون عندي، في نفس ال séquence نتاع الفيديو ينجم يكون عندي 1 2 3 4 فيديو يمشي فرد وقت. يعني هيك piste وهيك piste وهيك piste وهيك piste. فهمتها ولا؟ هذه مش نشوفوها اليوم خاطر معناتها تخدم في كل piste وحدها. مثلا كي تخدم على ال piste 1 تنزل على ال 1، وكي تبدا تخدم على الثانية. ما تجوش روحك، لا ما تجوش روحك اليوم مش عندك فيها هذه. اما حبيت نقول لك انت قلت لي ال piste كيفاش نستعمل piste 1، piste 2. ال piste 2 هي تخليك تعمل gestion تاع d'autres éléments supplémentaires على فيديو، معناتها de façon اللي يطلعوا superposés. اللي حاجتي بها هنا علاش عملت deuxième piste؟ حاجتي بال superposition انهم يطلعوا فرد وقت. ما حاجتيش كيما هذه مثلا، اي ما حاجتيش كيما هذه، هي تطلع الاولى فماش مشكل، هي تطلع الاولى من بعد تطلع الثانيه. هذيك piste، نفس ال piste، هذيك ال séquence الاولى، هذيك ال séquence الثانيه، y a pas de problème. Le problème de piste وقتاش يولي il est important؟ وقتاش il se pose؟ وقت اللي عندي deux séquences vidéo والا séquence vidéo معاها texte، يلزمهم يظهروا فرد وقت، يكونوا superposés. كيما عندي حكاية الصوت لهنا، شفت هنا صوتي نحبه يطلع مع الفيديو، وين الفيديو تمشي وين نتكلم معاه. donc نحيت الصوت اللي هي لنا موجود في الفيديو، نجم يكون تصويره figée ما تتحركش، مش مشكل، ونحط في ال piste ال son اللي عندي. alors ال son هذا ينجم يكون ال son هذايا صوتي، ونجي في ال piste 2 نتاع ال son ريتوها اللوطانيه نحط musique. يعني ال musique نتاعها ما عجبتنيش، يعني من الاخر نحب نحط musique من عندي، نجيب musique douce، لحن من عندي، نحط لهنا اللحن نتاعي اللي نحب عليه ونركب عليه الصوت نتاعي لهنا. والصوت هذا نحيه جمله، صوتهم هما نقطعوا جمله، نحيه، يولي عندي زوز اصوات معاهم deux pistes، piste فيها فيديو و piste فيها العناوين، الكلهم يطلعوا فرد وقت avec le séquencement اللي ساعدني. انا هي الاولى، انا هي الثانيه، انا هم اللي يطلعوا فرد وقت، انا اللي بعد، انا اللي قبلها. هذا كان نتصرف فيه. فكرة ولا؟ هذه مازلت ما جاوبتنيش مدام انس على superposer بالنسبة لل titre de fin générique ولا نتاع الاولاني هذاك بالكل. انت تو تحكي على ال son. كيف؟ لا، هو نفس ال principe، لاني كنت نحكي على الفيديو، تو حولت ال son زعما باش نزيد ناكد على المعلومه. ما مش بال curseur تحكم بال curseur. شنو؟ ما بال curseur تحطها في ال piste 1 ال1 ولا 2 بال curseur، معناتها تحكموا فيها. استناني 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 استناني، ها باش نزيد piste 3، تو نزيد piste 3، هاي 3، troisième piste هذه هاي فارغه، ريتوها 3 ولا؟ 3 هذه مش باش نحط فيها عنوان اخر، هذا مثلا حطوا لنا. حطيت في ال deux madame. والنجم هذايا نحطه نعطيه durée اللي نحب عليها انا. الفكرة شنو هو؟ انه مش يطلع superposé مع شيء اللي كنت نخدم فيه. Bonjour à tous, bienvenue avec nous dans cette formation de montage. donc اذا كان مش ال superposition هذه مش تصير من هنا مثلا، معناتها مش يطلع superposé مع ال piste 1 ومع ال piste 2، معناتها مش يطلع مع ال piste 1 ويطلع مع ال piste 2. انا مش نقص ال durée نتاعو خاطر ياخذ برشا وقت باش تفهموها. donc هنا باش يطلع لي تو باش نخدم، جاوبوني نتوما، شنو اللي باش يظهر لي تو كي باش نخدم؟ les trois، les trois. 3 en même temps، exactement. اللي جاوبتني تو هي اللي سالتني ولا حد اخر؟ حد اخر. واللي سالتني ويني يا سوري؟ معايا ولا؟ معاك معاك مدام. انا فهمت هذه ولا؟ يطلع كان شي اللي في ال trois كهو. اي ça va، المهم تتزاد في ال piste هذيك فوق، يعني باش تطلع superposée automatiquement، c'est ça؟ باش يطلعوا superposés لبعضهم هاكا، هذيك دخلت في هذيك، دخلت في هذيك، دخلوا في بعضهم وين. voilà، ça va، ça va، يعطيك الصح. فهمت الفكرة شنو هي ولا؟ لا، مفهوم. بالطبيعه، voilà، بالطبيعة لهنا à tout moment je peux supprimer l'élément زايد، je peux toujours supprimer la piste اللي ما حاجتيش بها، OK، je pourrais toujours bloquer la modification de la piste اللي امورها مريقله، خاطر نجم حتى بال souris هكا نحرك ال souris par hasard نعمل delete ولا نعمل حاجة اللي تتفسد لي خدمتي، نعمل لها blocage باش ما يصير لهاش حتى شيء. نجم نعمل mute لل son تاعي باش نعمل traitement vidéo وانا مخي رايح à tête reposée و voilà، هذه هي. donc احنا on récapitule اليوم اش تعلمنا. تعلمنا كيفاش نعملوا importation d'une vidéo avec le même principe on pourrait apporter des images ou شيء. Donc اي élément ينجم يعاوني في ال montage، je pourrais toujours l'importer. Donc, importation de la vidéo, découpage de la vidéo, l'insertion d'un titre au début, l'insertion de la superposition de titres avec la vidéo, l'enregistrement du son, et la désactivation du son, la réduction du son, du volume du son بالنسبة لل vidéo, l'activation de son بالنسبة l'enregistrement vocal. هذوما normalement les options اللي شفناهم. Donc اخر حاجه توا احنا باش نعملوها اللي هي la phase finale. بعد ما نكون ركحت الفيديو نتاعي اموري واضحه، عندي لهنا le bouton exporter اللي هو ça y est باش نخرج الفيديو نتاعي من ال programme باش تولي لي vidéo partageable que je pourrais envoyer, partager avec les amis, copier sur mon téléphone. Donc, je pourrais faire ce que je veux avec cette vidéo-là. Donc, le montage نتاعي يكمل. هنا يطلع لي ال format نتاع المونتاج، نحبوا MP4 WMV AVI MOV، هذوما les extensions والا les formats de fichiers. MP3 معناتها son اكاهو. نعطي اسم للفيديو نتاعي باش نسميها vidéo test، نحطها في l'emplacement اللي يساعدني بالطبيعه حسب انا شنو باش نحط في ال bureau. يطلبني في ال desktop. وهنا résolution والكل، de préférence ك débutant نخليو les valeurs par défaut. على كل حال باهيين ديما يعطيك les meilleurs paramètres. ونعمل exporter. Alors كي باش نعمل exporter هذه ça demande un petit peu de temps. يقول لك suivez-nous pour les tutos هنا pour apprendre mieux à utiliser Filmora. ياخذ شويه وقت. اخترت فيديو قصيره بالعاني باش ما تاخذناش برشا وقت في l'exportation. مدام أنس. فيديو. مدام أنس، أنا جربت عادي معناها مونتاج بسيط هكا بالتصاور وكل شيء على فيلمورا عادية، لكن مش كما اللي قلت عليها أنت بال crack و AVI. Donc طلب مني معناها un lien معناتها باش يمشي به، خذيته من الانترنت. اما انت مادام توا قلت لنا راهو عندكم crack تاخذوه وتتبعوا الفيديو الاولاني de façon اللي كي تحل معناتها المره يلزم يكون عندك ال crack هذاك، هذه كيفاش؟ ما نجمش نفهمك الا لما نشوف، لازمك تتبع الفيديو، معناها les étapes de vidéo هما اللي مشي يوريوك، فهمتني ولا؟ يعني هو كي تبدا تتبع فيه اي اكسيون يعملها، تعمل pause، تعمل الاكسيون وترجع له تكمل تقرا الفيديو. اي فضلك مادام حط لنا ال lien تاع الفيديو اللي انت تراه مناسب وخير، معناها كما قلت فما beaucoup de vidéos معناها. ما اللي استعملته اني تونش نحاول نشوفه خاطر directement ما استعملته مريقل معناها. باهي، entre-temps مادام l'exportation تصير، فدوى، ma chère collègue فدوى. Oui، راني معاك، حليت الميكرو. اعطينا معاش رايك ولا عندك شي حاجه اضافه تحب تعملها على اللي شفناه اليوم؟ C'est bon, presque قلت على كل شيء. ناقص غدوه في ال séance وريهم كيفاش نعملوا بال arrière-plan vert اللي اهم حاجه في الفيلمورا. كيفاش؟ L'arrière-plan vert، اكلي مثلا تاخذ مثلا كيما نقولوا احنا اكلي كيما كتراهم انت في التلفزه، اكلي حطوا arrière-plan وتحط ال visage نتاعك بركه، انت تحكي والخدمه تبدا وراك. عرفتك l'arrière-plan vert هذيك تاع transparence؟ اها، اي. اي، اكل كيما نتفرجوا فيهم ساعات احنا، اللي الحصان تطلع، اكل يبدا هكا يجري في الطبيعه وواحد راكب عليه ويتكلم. اهم حاجه هي l'arrière-plan vert في الفيلمورا، يشيخوا عليها برشا تلامذه كي يخدموا فيها، يصوروا هما رواحهم وبعديك وراهم الستار اخضر. وبعديك يحطوا فيديو من تالي، يعملوا deux vidéos superposées، يولي تصويرته هو راكبه على l'arrière-plan التيلاني. واش يعني؟ يولي عايش في الادغال. مثلا باش يعمل مثلا séquence vidéo باش يحكي مثلا على عالم البحار par exemple، يبدا البحر وهو يتكلم ويبدا هو كوش عليه في وسط البحر، ولا يبدا في الغابه يرى في الاسد يجري هو يحكي على الاسد. هذيك اكثر حاجه شيخوا عليها. اي، شنو اخر؟ C'est tout presque، انت لهنا وريت كل شيء presque. Donc ça y est l'exportation صارت ها. مدام انس، يعني انت قلت لنا بالنسبه للفيلمورا احنا ما نجموش نحلوها الا ما نثبتوا في les étapes، نصبوها ونحاولوا نعملوا هذوما نتستيهم باش غدوه الحي نقولوا لكم معناها شنو امورنا. لا، هو اللي باش ينجم مش ينجم، اللي مش باش ينجم مش معناتها ما يتبعنيش، مش مشكل معناها. فهمتني؟ لازم تحضر la séance، وكان ما نعرفش خاطر فما اللي مش يخلط يعمل installation ويجرب اليوم، وفما اللي مش يخلط، ça c'est sûr. اما انا البرنامج علاش عملته هكا؟ قلت على انه la possibilité انك تجرب justement، اذا كان متوفرة ال possibilité تكون حاجة طيارة برشا، خاطر ماذا بينا on avance intelligemment، فهمت؟ مش هكا نتعلموا. هذه ال vidéo test. كيفاش؟ بالله مدام نجم ندخل؟ ايه. بالله انا ما تبعتكمش من الاول ال téléchargement من اليوتيوب، est-ce que عن طريق convertisseur والا téléchargement direct؟ Convertisseur، clip converter. نرجع لك، نعطيك ال lien تاع ال convertisseur اللي استعملناه في ال commande. توا لحظة برك نشوفوا الفيديو نتاعنا نتفرجوا عليها. Donc هذه الفيديو نتاعنا. طالي الصوت بكري، خليناه muet. على كل حال ال musique ماهيش قوية لهنا، وتوا هاي قويت. من الأول ما تخدمش ومن بعد ضعيفة ومن بعد قويت، donc ال séquencement مريكل. Voilà. هذه. Donc je vais. Merci. باش نحي ال partage. Je vais couper l'enregistrement توا. لحظة. Stop recording. أيوة.